هو العراق سليل المجد والحسب، هو الذي كل من فيه حفيد نبي، كأنما كبرياء الأرض أجمعها تنمى إليه، فما فيها سواه أبي. هو العراق فقل للدائرات قفي، شاخ الزمان جميعا والعراق صار. اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين. مثل ما عرفتم من الحلقه اللي فاتت انه اليوم راح نحكي عن الدوله المظلومه بحضاره سومر، واللي هي دوله لقش. هاي الدوله كانت من اهم الدول اللي ظهرت ببلاد الرافدين بعد الطوفان، باللي وصلنا منها من اثار ونصوص. وظهرت هاي المدينه تحديدا بمنطقه الغراف من محافظه ذيقار بوقتنا الحالي. تتكون هاي الدوله من 3 مدن رئيسيه، الاولى هي مدينه جرسو واللي تبعد حوالي 16 كيلومتر شمال شرق مدينه الشطره، وهاي المنطقه هي اللي تركزت بها معظم التنقيبات الاثريه. المدينة الثانية هي مدينة نينا، واشتهرت بكونها مركز عبادة الإله نانشي، والمدينة الثالثة هي مدينة لقش واللي تسمت الدولة على اسمها. المميز بهذين المدن امتدادهم بخط واحد من الشمال الغربي إلى الجنوب الشرقي من خارطة السهل الرسوبي، وكان يغذيه النهر قديم ما بين دجلة والفرات. المؤسس لهاي السلالة هو ملك اسمه أور نانشي، والباحثين يعتقدون انه هذا الملك كانت فترة حكمه متزامنة ويا فترة حكم سلالة أور الأولى. ظهرت بزمن هذا الملك هواي آثار، وأهمها السجلات اللي يكتبون بها الأحداث التاريخية، وسجلات المحاسبات المالية، وحتى عقود البيع والشراء الخاصة بالبيوت والمزارع وغيرها. والشيء السائد من آثار هذا الملك هي كثرة السجلات اللي تحكي عن إنجازاته، مثل بناء وتجديد المعابد وبناء أسوار المدينة ونحت التماثيل وإقامة مشاريع الري وغيرها. ومن أهم الشغلات اللي ذكرت بسجلات هذا الملك هي ازدهار التجارة بوقته. اجى بعده ابنه واللي اسمه آغور قال، وهذا الملك ما معروف عنه أي شيء غير اسمه وصورته اللي منقوشة بوحدة من المنحوتات الخاصة بأبوه. اجى بعده ملك كلش مهم وهو ابنه الملك أياناتن، واجت من عهد هذا الملك هواي آثار ونصوص تأكد لنا انه دولة لقش وصلت لذروتها بعهد هذا الملك، من حيث الازدهار بكل المجالات واتساع سلطة هاي الدولة، بحيث سيطرت على أغلب أجزاء أرض سومر. ومثل ما يقول الملك أياناتن عن نفسه، حصل على ملوكية سومر، وبعد ما قدر أياناتن أن يفرض نفوذه على أغلب أراضي بلاد سومر قرر التوسع وبدأ بالفتوحات المدى أبعد من بلاد سومر، بحيث استولى على دويلة ماري ببلاد الشام وعلى بلاد سوبارتو اللي هي بلاد آشور، وقدر ينتصر على بلاد عيلام وسجل انتصار عليهم. بس للأسف الحلو ما يكمل، لأن بهاي الفترة طلعت دولة ثانية وقررت أنه تسوي حرب ويا دولة لقش، وهاي الدولة هي دولة أوما. دولة أوما صار وياها على الأغلب نفس اللي صار ويا دولة لقش، إنه ملوكها ما انذكروا بأثبات الملوك السومرية، بس على العكس من دولة لقش ما صارت تنقيبات أثرية بالمنطقة اللي ظهرت بها دولة أوما، واللي وصلنا عنها وبس الأمور المذكورة عنها بالنصوص الأثرية لدولة لقش. العلاقات بين دولة أوما ودولة لقش ما كانت مستقرة، والنصوص الأثرية تقول إنه هاي النزاعات بين الدولتين أقدم حتى من فترة حكم الملك أياناتن، وأكبر سببين للنزاع بين هذين الدولتين هو على مياه الري، لأن دولة أوما تصير على شمال دولة لقش، يعني أعلى منها، وبالتالي تقدر تسيطر على مصادر المياه. والسبب الثاني هو على الأراضي الزراعية اللي تصير بين الدولتين. بدت الأزمة بفترة أياناتن، وصارت مشاكل واشتباكات بين الدولتين وتأزم الوضع، فأجى رجال خير وقال لهم أنا أحل لكم المشكلة، وهذا الرجل هو الملك ميسان بيدا حاكم دولة أور. ومثل ما قلنا بالحلقة اللي فاتت إنه ميسان بيدا كان رجل حكيم وذكي، فحكام هذين الدولتين قبلوا إنه يصير حكم وقاضي بيناتهم، فعقد جلسة صلح ورسم الحدود بين هذين الدولتين، وخلى أنصاب ومسلات على الحد الفاصل بيناتهم، وصارت الأراضي الخصبة اللي عليها النزاع ضمن أراضي دولة لقش. جماعة أوما قبلوا بهذا الحكم بالبداية، بس ما كانوا مقتنعين، فظلوا كل فترة يعبرون الحدود ويتقدمون داخل أراضي دولة لقش. فالملك أياناتن ضاج وراد يخلي حد لهذا الشيء، فقرر أنه يجهز جيشه ويحتل مدينة أوما، وبالفعل صار هذا الشيء، وقدر أنه ينتصر انتصار ساحق على دولة أوما ودمر جيشهم وانتصر عليهم. وكان هذا الانتصار كلش مهم، بحيث أن الملك أياناتن خلد هذا الانتصار بفد قطعة أثرية جميلة جدا سموها مسلة النسور، لأن ظهرت صورة نسور وهي تنهش برؤوس قتلى جيش أوما. وصورت هاي المسلة الملك أياناتن بمشهدين، المشهد الأول وهو واقف ولابس العدة الحربية مالته ومستعد للقتال، والمشهد الثاني وهو صاعد على عربة حربية وخلف الجيش مالته. وبالوجه الثاني للمسلة صوروا الإله الحامي لدولة لقش الإله ننجرسو وهو ناشر شبكته واصطاد بها جيش المدينة المعادية. انتهت الحرب بانتصار دولة لقش، وتم تعيين ملك جديد على دولة أوما اسمه إينا كالي، وفرضوا عليه أن يقبل بمعاهدة الصلح بين الدولتين. ومن أهم شروط هاي المعاهدة أن تقوم دولة أوما بحفر نهر جديد مصدره من نهر الفرات حتى يغذي مدينة لقش، ورجعوا الحدود السابقة بين الدولتين وخلوا المسلات من جديد. والملك أياناتن خلى مسلة النسور حتى يأكد بها انتصاره عليهم.
ودولة لقش فرضت على دولة أوما غرامة حربية ثقيلة، وهي أنه دولة أوما كل سنة لازم تدفع كميات ضخمة من الحبوب لدولة لقش كتعويض عن الحرب. هذا الانتصار كان إنجاز كلش كبير للملك أياناتل، بس حرامات هذا الإنجاز ما استمر أكثر من حياته. فبعد وفاة أياناتل تولى الحكم أخوه أناناتل، واللي كان ملك ضعيف. فملك أوما الجديد كان بعد حاقد على دولة لقش، وبعدها المعركة القديمة مأثرة بيه، فاستغل هاي الفرصة وشال المسلات والأنصاب اللي خلاها الملك أياناتل على الحدود بين الدولتين، وحطمهن ورماهن بالنار، وبعدين عبر نهر الحدود وقدر انه يحاصر مدينة لقش. هنا الملك أناناتل قاوم لفترة معينة بس ما قدر يكمل، وعلى الأغلب توفى في فترة الحصار. فجيش أوما فرحوا بالخبر، بس ما كانوا يدرون انه راح يجي بعده واحد من اعظم ملوك بلاد النهرين، واللي هو ابن اخوه الملك أنتيمينا. أنتيمينا كان ذكي وقدر بطريقة سرية أن يقوم بعملية اغتيال حاكم أوما، وبعد ما تمكن من اغتياله انهارت الروح المعنوية الجيش أوما، وقدر أنه ينهي الحصار ويحرر لقش، وجاب بمكان حاكم أوما ابن أخوه وخلاها حاكم على دولة أوما، وسوى وياه معاهدة السلام من جديد، وقدر أنه يرجع بيها حقوق لقش وأراضيها المسلوبة. أنتيمينا كان سياسي محنك، وحتى يضمن السلام والاستقرار دولة لقش قرر أنه يسوي معاهدة بينه وبين أحد ملوك الوركاء حتى يضمن السلام ويضمن تبادل السلع والمحاصيل الزراعية بين الدولتين. وبسبب ذكائه قدر انه يشخص المشكله الرئيسيه لدوله لقش، وهي افتقارها وحاجتها للماء، فقرر انه يحفر نهر كبير يربط ما بين دجله والفرات حتى يضمن مورد دائم للماء من دون الاعتماد على النهر القديم، وبنفس الوقت يتجنب المشاكل ويا دوله اوما. والباحثين يعتقدون انه هذا النهر هو اصل شط الحي او نهر الغراف بوقتنا الحالي. أنتيمينا كان آخر حاكم قوي لدولة لقش، واللي إجوا من بعده كانوا ضعفاء، وأولهم ابنه اللي اسمه أناناتل الثاني، وإجا بعده حكام اثنين فترة حكمهم كانت قليلة، واثنينهم من طبقة الكهنة. والظاهر إنه الملوك اللي إجوا بعد أنتيمينا ما قدروا يتعاملون ويا المسؤولية بطريقة صحيحة، فبوقتهم صار فساد إداري ومالي عملاق، وبالذات من الكهنة اللي كانوا مستغلين الشعب ومجوعينهم. فظلوا هذول الكهنة يبتزون الناس، وأخذوا ثرواتهم وأملاكهم، وأخذوا حتى أملاك المعابد من أراضي الزراعية وغيرها، باعتبار إن هم وكلاء الآلهة على الأرض، وإن هم الوحيدين اللي يعرفون المصلحة العامة. وظلوا الناس يعانون من الجوع والفقر والحاجة، لحد ما ظهرت عندنا شخصية كلش قوية قدرت إنه تسيطر على الوضع. كاهن اسمه أوروكاجينا اللي دعا للإصلاح بكل مفاصل الدولة، وقدر من خلال انقلاب عسكري إنه يسيطر على الحكم بمدينة لقش. بس على غير العادة هذا الكاهن قدر إنه يطبق إصلاحات صدق، ومنها العودة للقوانين القديمة العادلة، وقال إنه سوى هذا الشيء بأمر مباشر من ننجرسو إله دولة لقش. فهنا حصل تأييد وقبول من أهم طبقات المجتمع مثل المحاربين والفقراء، وصار الوكيل الحقيقي للإله، ورفع عن الناس اضطهاد الكهنة وجامعين الضرائب، وقلل الضرائب اللي كانوا ياخذوها من الناس، سواء اللي كانت تروح للملوك والكهنة أو الضرائب اللي ياخذوها الكهنة على شغلات ثانية مثل رسوم الزواج والطلاق والدفن وغيرها. وهذا دليل إنه أوروكاجينا كان جريء وبنفس الوقت محايد بإصلاحاته، وسوى إصلاحات ثانية بغير مجالات مثل تحديد سلطات الحاكم وتحديد سلطات الكهنة، وعدل على قوانين العقوبات الظالمة. وتعتبر الإصلاحات اللي خلاها أوروكاجينا بقائمته هي أقدم تشريعات دستورية بتاريخ البشرية، ومن أهمها إذا أراد وجيه شراء حمار أو بيت يعود إلى فقير، فباستطاعة الفقير أن يطلب الثمن الذي يريده من الوجيه، وعلى الأخير أن يدفع الثمن بنقود معتمدة من الفضة، ولا يستطيع بأي حال من الأحوال أن يضطهد الفقير إذا رفض البيع. وهم ذكر بقائمته إصلاح حياة طبقة العمال السيئة، وقال إنهم صاروا يستلجون الطعام ويأكلون الفضلات من أبواب المدينة، في حين أن مخازن الحكام وأهرائهم وبيوتهم وقصورهم وأملاك حاشيتهم كانت تفيض بالخيرات. وانتقد أعمال السخرة والعبودية اللي كانت تفرض من قبل وكلاء الحكام والكهنة على الفقراء والضعفاء، اللي وصلت لدرجة تشغيل الأميان والمعاقين بالخدمة بدون ما يجهزوهم بأبسط احتياجاتهم مثل الطعام والملابس. وقرر أن يعفو عن المساجين والموقوفين بسبب الديون أو الضرائب المفروضة عليهم، وغيرها كل هواية من الإصلاحات اللي حسنت الوضع المعيشي لسكان لقش، وكسب حب الناس ورضاهم وتأييدهم. بس للأسف مثل ما تعودنا الحلو ما يكمل. فبعد فترة حكم قليلة نسبيا لأوروكاجينا مدتها 8 سنوات تقريبا، انتهت فترة حكمه بطريقة عنيفة ما يستاهلها لا أوروكاجينا ولا سكان دولة لقش.
تتذكرون دولة أوما العدو التاريخي لدولة لقش؟ ظهر بيها حاكم عسكري دموي من عائلة تنتمي لطبقة الكهنة، وقدر أن يستولي على الحكم، اسمه لوغال زاكيزي. والظاهر انه هذا الحاكم بعد شايل حقد على دولة لقش، فجمع جيشه وقدر بهجوم مفاجئ وبصورة خاطفة وبدون ما ينتبه عليه اي واحد انه يحتل لقش وقتل حاكمها اوروكاجينا، وقدر انه ينهي النزاع التاريخي بين الدولتين لصالح دولة اوما. بس للاسف النهاية ما كانت حلوة لدولة لقش، النهاية كانت عنيفة بشكل مبالغ به. جيش زاكيزي فتك بالمدينة ودمرها دمار شامل وقتل اهلها بالسيف والنار. ويمكن من الأسباب اللي سهلت هذا الشيء على زاكيزي بالإضافة للإمكانيات العسكرية هي أحوال دولة لقش الداخلية، لأن الإصلاحات اللي سواها أوروكاجينا ما توفر لها الوقت الكافي حتى تكمل، ومثلها مثل غيرها من الإصلاحات عانت المقاومة من جانب الطبقات المتنفذة والمستفيدة من الوضع السابق، وأدت لحدوث بلبلة وعدم استقرار داخل الدولة. بس بالأخير التدمير كان شامل وما استثنى أحد، بحيث أنه حجم الدمار ترك بصمة بنفوس الكتاب والأدباء لفترة طويلة، وحتى أن واحد من هذول الكتاب كتب رثاء كلش مؤثر يحكي بيه عن اللي صار بدولة لقش وتدمير معابدها وقتل وتعذيب أهلها، وطلب إنزال العقاب الإلهي بأسرع وقت على هذا الطاغية. وبعد ما قضى لوغال زاكيزي على دولة لقش ما توقف، لأن حب الدماء والمعارك والغنائم ما يتوقف بقلب أي طاغية على مدى التاريخ. فاحتل مدينة أور، ومن بعدها احتل مدينة الوركاء وأطلق على نفسه ملك أوروك، وبعدها احتل مدينة كيش ولقب نفسه ملك كيش، وبعدها احتل مدينة نفر المقدسة ومعظم بلاد سومر، وطلع لنفسه لقب جديد هو ملك الإقليم أو ملك البلاد. زين، يتوقف ويكتفي بهذا الحد؟ أكيد لا، فاستمرت فتوحاته اللي امتدت خارج بلاد الرافدين، حتى أنه الباحثين لقوا بالنصوص اللي كتبها زاكيزي عن نفسه مقولة تقول امتدت فتوحه من البحر الأسفل إلى البحر الأعلى، يعني من الخليج العربي إلى البحر المتوسط. وتعتبر النصوص اللي وصلت إلنا واللي تتكلم عن لوغال زاكيزي هي أقدم وأطول كتابة ملكية من نوعها، وأكثرها تفصيلا بسرد أعماله العسكرية والعمرانية بالمدن المختلفة اللي احتلها، بحيث بأثبات الملوك السومرية تخصصت إليه مدة حكم وصلت ل 25 سنة، قدر من خلالها أنه يتمتع بثمرات حكمه وبتوحيد البلاد وإقامة أول دولة قطر موحد بالعراق، إمبراطورية شملت بلاد الرافدين وبلاد الشام وحتى بلاد عيلام. بس مثل ما علمتنا الحياة أنه كل شيء لازم إلى نهاية، ونهاية لوغال زاكيزي كانت نهاية درامية. تذكرون الشاعر اللي رثى مدينة لقش بعد احتلالها ودعا بنزول الغضب الإلهي على زاكيزي وتنبأ بسقوط حكمه؟ أبشركم، نبوته تحققت وصار اللي كان يتمناه، لأن ظهرت شخصية جديدة على الساحة راح تغير شكل التاريخ ببلاد النهرين للأبد، وراح تترك إرث عظيم وتكسب شهرة واسعة إلى وقتنا الحالي. سرجون الأكدي اللي قدر أنه يهزم زاكيزي ويكسر راسه ويسحق جيشه ويقضي عليه. ونهاية زاكيزي على إيد سرجون الأكدي ما كانت نهاية حاكم أو نهاية سلالة، كانت نهاية حقبة زمنية عظيمة وبداية حقبة بمبادئ وضوابط وأحكام جديدة، فكانت نهاية عصر السلالات وعصر دول المدن وبداية العصر الأكدي والإمبراطورية الأكدية، واللي راح تكون موضوع الحلقة الجاية. ولهنا نكون وصلنا لنهاية الحلقة. إذا عجبتكم لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة وشوفوا الحلقات فاتت، وانتظروا الحلقات الجاية وفعلوا زر التنبيهات حتى يوصلكم كل جديد. ومثل ما عودتكم أي واحد يسوي مشاركة الفيديو أحب أقول له على راسي على راسي على راسي على راسي. سلام.